لا ما شاء الله، بسم الله تبارك الرحمن. اليوم الحد وهنبدا يومنا بذكر الله. عم وحيد، صباح الجمال. ايه الجديد عندك؟ ما شاء الله. ام ادريس ان شاء الله. ما شاء الله ام ادريس، شوف عيونها وحلاوتها سمينه ما شاء الله. الله اكبر على الريد سنيبر الفريش تبارك الرحمن. الجديد بقى عندنا النهارده البياع اللي يخليك مرتاح، البول المصري. وريني الحبوب كده يا عم وحيد. ارفع يا باشا. ما شاء الله، افتح بالسكينه. الله اكبر ما شاء الله. خش علي، اللهم صل على النبي. تعالى قدام هنا على الكاميرا. البطارخ، البياح اللي تاكله تبقى مرتاح. الزريدي ما شاء الله. التونه، الجباب الحجم الوسط، شايفين عينيها حلاوتها شقاوتها. الله اكبر، اللهم صل على النبي. على الكنعت، الله اكبر. ايه الحلاوه. ونرجع ونقول التقوى ما شاء الله على التقوى. الحلوه الحلوه خوخه جت بعد دوخه. الفسكر المحلي كل ما شاء الله على الفسكر المحلي كل وحلي. الله اكبر. الكوفر، هلا المرجان ابو اتب، اللهم صل على النبي. على الجرفه، النسر السمين. تعظيم سلام للصافي وحبايب الصافي. وننزل على الشعر الجرجور، الشعر السمين. الله اكبر. ونقول جش ام الحلا، هلا جش ام الحلا. النجرور، الهامور ما شاء الله. اللهم صل على النبي. السول فيش، هلا الكبير. الشريفه، اللهم صل على النبي. على الحاجات الحلوه دي. السلطان ابراهيم، الليدي فينجر، الزبيدي، اللهم صل على النبي. على السيبس والسبريم، البربوني. ونرجع ونقول الاويستر المحلي كل وحلي. المصل ما شاء الله. الكلامز تبارك الرحمن. الكلماري، ابو شنق، التايجر، الكينج. الحق قبل ما يخلص. السوبر جامبو ما شاء الله على السوبر جامبو. الفراوله الوسط. الازاز، تعظيم سلام على الازاز. الجامبو ما شاء الله على الجامبو. Habibi, you have a box? Habibi, you have a box like this. Huh? ما يجيب 1 بوكس. كاتل فيش وحلاوته وشقاوته. الاخطبوط، الكرنيطه ما شاء الله. وزي ما وعدناكم على اللايف ما شاء الله ما شاء الله. الله حبيبي، صباح الورد عم وحيد. المحل كله حلي. السجالي كله تعالالي. بعد الهوامير ما شاء الله. خش على الفيليه وعسل الفيليه. الحبول، يا هلا يا مرحبا. الويستر ما شاء الله. الفيليه الهامور، الريد سنيبر، السلمون، التونه السوشي. الله اكبر. خش على الكابوريا، ازأز كابوريا. الكينج كراب، يا هلا يا مرحبا. الجمبري المفتري ما شاء الله ما شاء الله. السمك فريش 100%. وزي ما وعدناكم